السلام عليكم. هاد الوريده هادي اسابيع وانا مقابلاها، حطيتها في بلاصة زوينة فيها الضو، كنعطي ليها الماء، شريت ليها les vitamines، حطاها في عيني، واليوم طاحت. وقت اخر كنت غادي نبدا نقلب على حلول باش تعاود تزهر من جديد، واخا هاد النوع ما كيزهرش مرة واحدة اخرى. فاليوم شفت فيها وحطيتها، ماشي حيت ما بقيتش كنحس، لا، حيت النظرة ديالي للخسائر تبدلات. عرفت ان شي حوايج واخا كتعطي ليهم الوقت والصبر والاهتمام والحب، غادي تجي واحد اللحظة وغادي يطيحوا. وماشي غير الورد اللي كيطيح، راه حتى الناس كيطيحوا، والعلاقات والفرص وديك الاحلام اللي كنا شادين فيها سنين هادي، كل شيء قابل يطيح واخا تعطي ليه انت كل شيء. وهذا ما كيعنيش انك خسرتي، لا، كيعني ان الدور ديالك في القصة سالا. خاصك تخلي اللي بغى يمشي يمشي، بلا مقاومة بلا تانيب. انا غادا نخلي الوريده ديالي تمشي، وغادا نوض نغسل يديا وندير لي واحد كاس ديال القهوة، حيت انا ما خسرتش، انا ربيت سقيت وعطيت. هادشي كافي انني نوض ونكمل نهاري عادي وراسي مرفوع. خليت لكم هاد الكلمة من كلام النساء. انا وفاء وهذا كلام النساء.